نكملو ان شاء الله. السؤال الثاني عطاني فيه a و b، بغاو l'équation réduite ديال المستقيم AB، المعادلة المختصرة للمستقيم AB، ياك؟ يعني AB، يعني كيهموني جوج نقاط هنا، a و b. انا غنكتب ال a هي 5 4 و b هي -1 2. ونشوف بغاو l'équation في السؤال a، بغاو l'équation ديال AB، l'équation de AB. équation ديال اي مستقيم AB، ديال اي مستقيم y تساوي mx plus b. خاصنا نحددو ال m. في الدرس خاصك تلقى ال m وخاصك تلقى b، خاصك تلقى la pente وتلقى l'ordonnée à l'origine. نشوفو كيفاش نلقاوهم. غندير جدول باش كيخفف علينا الخدمة شويه، باش كتكون الخدمة نقية منظمه. on détermine في الاول لنحدد m، on détermine m، وفي الخانة الثانية on détermine b. m عندها علاقه، m تساوي اش؟ كنديرو كسر، ناقص ناقص، y y، x x، سميت la droite AB. كندير a b وهنا a b. الا درتو b a حتى هنا ديرو b a. المهم الحروف اللي تكتبوا الفوق بنفس الطريقة تكتبوا لتحت. m تساوي y a، y a ها هي عندي، y a 4، هذه هي ال y، 4 ناقص 2، 4 ناقص y b 2. x a هي 5 ناقص ناقص 1. هاد ناقص ديال العلاقة تكتب m باش ما نتلفوش. m 4 ناقص 2 هي 2، 5 ناقص مع ناقص هي زائد، 5 زائد 1 6. إلا اختزلنا نقسمو هنا على 2 وهنا على 2، اولا ديرو هكا: 2 هي 2 في 1 و6 هي 2 في 3. تجي 2 مع 2 غتبقى لينا 1 على 3. دابا كنجي لهاد l'équation نعوض هنايا y. شنو غنعوض؟ نعوض m اللي لقيت، كتساوي 1 على 3 x plus b. غنختار نقطة. فاش كتوصلوا لهاد المرحلة اختاروا a ولا b، غتخرج لكم نفس النتيجة حيت المستقيم سميتو AB. غنختار انا ال a، ها هي. غنقول لهم a appartient à la droite AB. اللي ما عجباتوش a اختار b، تخرج لينا نفس النتيجه، خاصها تخرج لنا نفس النتيجه. وغنعوضو هنا، كنديرو هنا a وهنا a. زعما ملي قلت كتنتمي غن remplacer بها باش نلقى b. ملي كتنتمي نعوضو بها ب les coordonnées ديالها. شنو هي y a؟ هاي 4. نعوض هنا 4 تساوي 1 على 3 في ال x هي 5 زائد b. 4 تساوي 1 في 5 5 على 3 زائد b. هاد 5 على 3 غنجيبها هنا، 4 ناقص 5 على 3 تساوي b. هادي على 1. غنضرب هنا باش نوحد المقام في 3 وهنا في 3. 3 في 4 هي 12 على 3 ناقص 5 على 3 تساوي b. 12 ناقص 5 هي 7 على 3 تساوي b. احنا لقينا b. دابا غناخد هاد l'équation نحطها هنا ونعوض ال m ونعوض b. ها هي المعادلة ديال AB، l'équation réduite de la droite AB، y égale شحال لقينا في ال m؟ 1 على 3 x plus b 7 على 3. شتو كتكتبو هادي، ولكن دابا ما تكتبوش m و b، عوضوا. لقيتو ال m ولقيتو ال b. هذه هي l'équation اللي بغاو في السؤال الاول. جاونا السؤال الثاني اللي هو b، وقال لي les points A B F. هاد F حيت حنا عندنا A B، نتوما شوفوا المعطيات، عندنا A B C، ولكن هما زادونا واحد النقطة سميتها F. F قال لك 3 8 على 3، واش alignée؟ و justifie ta réponse. غنوريكم السؤال كيفاش ديروا ليه. المهم حنا دابا بغيت نجاوب على السؤال الثاني، خصني انا نفكر في الاول. انا في الاول عندي مستقيم سميتو A B، donc انا عارفه ان A و B راه في مستقيم واحد، A و B alignés. شكون اللي خاصني نعرفها واش كاينه معاهم في نفس المستقيم ولا لا؟ هي F. يعني دابا شنو خصني نتاكد؟ خاصني نشوف واش ديك F كتنتمي للمستقيم AB ولا لا. خاصنا نتاكدوا واش f غتكون كتنتمي لهذا المستقيم AB، زعما واش تجي هنا على برا ولا هنا على برا ولا هنا في شي بلاصه. تنكتبوا المعادلة ديال AB اللي يلاه حنا حصلنا عليها، ها هي نوريكم، ها هي المعادلة ديال AB. انا غنكتبها، كنقول لهم عندي y تساوي 1/3 x زائد 7/3. وغادي نمشي نشوف هنا، نعوض f هنا ونعوض f هنا ونشوفوا واش كتنتمي، سواء تعوضوا ال y ولا تعوضوا ال x ولا تعوضوهم بجوج، خصو يخرج لكم نفس الرقم. انا نعطيكم ابسط الطرق باش تفهموا. هاي y f شحال؟ 8/3 تساوي 1/3 x f هي 3. شفتوا كنعوض ب f باش نتاكد واش كتنتمي ولا لا. 7/3، هاي 8/3 تساوي، مشات هادي مع هادي، غتبقى لينا 1 زائد 7/3. غنخلي 8/3 ديما هاد البلاصة فيها 8/3، نوحد هنا المقام، شحال يعطيني هنايا؟ 3/3 زائد 7/3. غتبقى ليا هنا 8/3 تساوي 3 زائد 7 هي 10/3. تمشي 3 مع 3 تبقى لك 8 كتساوي 10. واش 8 هي 10؟ لا لا، هادي خطأ. Donc اش كنقول؟ f n'appartient pas à la droite AB. f ما غتجيكمش في la droite AB. الا كون كانت غتجيكم نقول لكم appartient، تخرج 8 كتساوي 8، 10 كتساوي 10، 6 كتساوي 6، 1 كيساوي 1، 0 كيساوي 0، نفس العدد. هنا العدد مختلف، donc f ما كتنتميش. ولا ما كانتش f كتنتمي، les points A B F ne sont pas alignés، ne sont pas alignés. هذا اش من سؤال درنا دابا؟ B. دابا غادي نمشيو للسؤال 3. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا السؤال 3. السؤال 3 اش عطاونا فيه؟ عطاوني هنا D une droite définie par، عطاوك واحد la droite سميتها D وقال لك عندها x زائد y زائد 3 تساوي 0. وهنا مهم فاش كيعطيني انا واحد la droite خصني نشوفها كيفاش مكتوبه، وديك la droite، اي droite خصها تبدا ب y تساوي. Donc انا نخلي y بوحدها، هذه ماشي مشكل، بغيت تخليوها هكا خليوها، غنخلي y بوحدها وداكشي كله اللي حدا y نديه للطرف الاخر، y خصها تبقى بوحدها. يعني هنا تعطيني ناقص x، الا جات ال x هنا تولي ناقص x، ولا جات 3 هنا تولي ناقص 3. هذه équation بغيت نخدم بها دابا. من هنا جبت هادي. شنو غنقول لهم دابا؟ اش قال لي؟ قال لي في السؤال A واش AB كيوازي D؟ نكتب AB حيت هما طلبوا مني AB، l'équation ديال AB اللي جاوبنا عليها في السؤال، ها هي 1/3 x زائد 7/3 هي AB، عنده y 1/3 x زائد 7/3. فهاد الدرس هذا الا كانوا عندكم جوج المستقيمان متوازيان، مثلا واحد المستقيم رقم 1 تيوازي واحد المستقيم رقم 2، خاص تكون عندهم نفس la pente، ال m ديال هاد الاول تكون كتساوي ال m ديال هاد الثاني، ال m هي اللي تتكون حدا ال x. فحال دابا شنو هو ال m ديال D؟ ال m ديال D هو اللي حدا ال x، هو هذا، يعني هنا 1. شنو هو ال m ديال AB؟ هو 1/3. ناقص 1 مختلفة، ماشي هي 1/3. نقول لهم هنا، نقول لهم ناقص 1 كتخالف 1/3، donc D ما غيكونش parallèle مع AB حيت ما عندهمش نفس la pente، ما عندهمش نفس العدد. هنا دابا كون كانت هادي ناقص 1 وهادي ناقص 1 غنقول متوازيين، هادي 1/3 وحتى هادي تكون 1/3 غنقولو متوازيين. بان ليا الاعداد مختلفين ما متوازينش وكنساليو علينا، خصهم يكونوا كيتساواو. نمشيو نكملو في B. Déterminer les coordonnées du point M، l'intersection des deux droites AB et D. صافي هما عرفوا ان AB و D راه ما متوازيينش. الشيء اللي هذا ما فاهمش الدرس وقال راه متوازيين، هما جاو هنا وبينوا لك واحد الحاجه، قال لك غتعطيني les coordonnées، الاحداثيات ديال M. يعني اش بغاو؟ بغاو ال x وال y ديال M. Point d'intersection. شنو intersection؟ التقاطع. يعني A B و D راه متقاطعين. راه جاوبوك في هذا السؤال، جاوبوك على هذا السؤال، l'intersection des deux droites AB et D. ملي تيقول لكم intersection. دابا هاد الفقرة نفهم. سؤال 4، قال لي بغا M بغا يلقى ليها x و y. شنو كتعني هاد النقطة M؟ M هي point d'intersection. Point d'intersection، شنو هي point d'intersection؟ هي نقطة تقاطع. تقاطع شكون؟ تقاطع جوج المستقيمات D و AB. يعني اشنو خصني نلقى ليها؟ خاصني نلقى ليها x ونلقى ليها y. خصني نلقى x و y. كيفاش كنديرو ملي كيقول لي لقاي نقطة التقاطع؟ تنقول لهم l'équation ديال المستقيم D كتساوي l'équation ديال المستقيم AB. هذا غير شرح المعادله. اللي بغيتو تلقاو x خصكم ديروا المعادلة ديال D كتساوي المعادلة ديال AB. شنو هي المعادلة ديال D؟ المعادلة ديال D ها هي، كتبتها لكم هنايا، قاديتها لكم باش تكون ساهل. ها هي المعادلة ديال D، شفتوها؟ غنكتبها هنايا: ناقص 1 x ناقص 3، كنكتبوها بلا y. y كتساوي ديال المعادلة ديال D كتساوي المعادلة ديال AB. هاي 1/3 x زائد 7/3. هذه هي الطريقة باش كنلقاو نقطة التقاطع. خصنا نلقاو x ونلقاو y. x كديروا المعادلتين متساويين، هاد الجهة كتساوي هاد الجهة اللي هنايا، حيت y كتساوي y، donc بقات لنا غير هادي كتساوي هادي، نديروها متساويين. شنو كنقول؟ كنجي هنا نوحدو المقام، هنا نضرب في 3 والفوق في 3، هنا في 3 والفوق في 3. شنو كنكتبو؟ ناقص 3 x على 3 ناقص 9/3 تساوي 1/3 x زائد 7/3. ونتأكدو شي هادو، اش تبقى لينا؟ ناقص 3 x ناقص 9 كتساوي 1 x زائد 7. ناقص 3 x غيجي عندها هذا، حيت x غيجي لهاد الطرف، يولي ناقص 1 x كيساوي 7 زائد 9، غتجي هنا زائد 9. ناقص 3 ناقص 1 هي ناقص 4 x تساوي 16. الضرب كيتحول للقسمة، 16 على ناقص 4. شنو هي 16 في جدول الضرب؟ هي 4 في 4 على ناقص 4. تمشي هادي مع هادي، غتبقى ليا ال x كتساوي 4، وهاد الناقص غندير هنا هي ناقص 4. أنا لقيت ال x، أنا غنعوضها ناقص 4. دابا اش بقات لينا؟ y. في y اختاروا المستقيم اللي بغيتو، يا تختاروا معادلة D يا تختاروا معادلة AB. انا غنشوف شكون هي اللي ساهله، واش D ولا AB. جاتني D، غنختار D، غنكتب D. المهم اختاروا اللي بغيتو، بحال بحال غيخرج لكم نفس النتيجه. التلاميذ اللي عاودوا التمرين صيفطوا لي message، قول لي عاودتو بهذه الطريقة D. انا غنختار D حيت جاتني ساهله. ها هي معادلة D نختارها، y كتساوي ناقص 1 x ناقص 3، وغنجي وغنعوض. شنو غنعوض في هادشي؟ غنعوض ال x اللي لقيت، ال x باش نعوضها ناقص 4. هاي y خليها ناقص 1 في، راه هنا كاينه في. شنو هي ال x عندكم دابا؟ ها ال x هاي، شتيها؟ ما تكتبش x، كتب ناقص 4 في ناقص 4 ناقص 3. y تساوي ناقص 1 في ناقص 4 هي 4 ناقص 3. y تساوي 4 ناقص 3 هي 1، وغنكتب هنا 1. احنا لقينا ال M ناقص 4 1.